طفلي العزيز، أهلين فيك في هذا العالم. تراه كبير ويخوف وروعة ومزعج ويجنن. حاولت أني أجهز هذا العالم عشانك، سويت كل اللي أقدر عليه، خليته منور وآمن ونظيف براحتك، وتعض الأشياء وتزحف وتتسلق وتمشي وتطيح على الأرض وتوقف وتطيح مرة تانية. باقي لك كثير عشان تتعلمه، وكوالدين برضو باقي لنا كثير نتعلمه. ما أقدر أوعدك إنك ما رح تتعرض للردود والجروح في طريقك، أو ما رح تصير فوضى، بس أوعدك إني أكون دايماً جنبك، أحميك على قد ما أقدر، أنتبه لك وأنظفك، وأبوسك عشان أخليك تحس إنك بخير، لأني أمك وهذا واجبي. خلينا نواجه العالم كله أنا وأنت مع بعض. كل الحب، ماما.